ومن العشق يا ناس غلطة محسوبة، قلبي أنا الحساس. ومن العشق خايف، ومن العشق خايف. يلا نشوف. يلا اسمع يا حبيبي والقم، القم يا حسام جنيد، القم. شو بدك؟ كل شيء بيطلع على التيك توك إذا بيدعمك هلا إلك ما أنا محسوبة. ليش؟ ما أنا محسوبة، بدك العالم المتابعين يدعموك اللي بيحبوك، أما يجي لك واحد. روح يا زلمة مالك. طيب ماشي ماشي حاضرين. روح شوي. ايه. حدا قال لك اياها قبلي؟ يعني قصدك انه حدا يطلع live ويدعمني ما بيمشي حال؟ ما هو الزلمه دافع. حدا قال لك اياها قبلي؟ لا. اذا بيطلع اي واحد اسمه معروف بيدعمك ما انا محسوب. معروف؟ بدي هيك مثل الشباب، مثل هالشباب الاوادم شفتهم؟ هلا عم يكبسوا. ليش معروف ماله؟ مين معروف؟ انت بتحكي عن معروف، ليش ماله معروف؟ لك والنعم.